فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وإسماعيل وإدريس وذا الكفل فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك
سبحانك إني كنت من الظالمين. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وكذلك ننجي المؤمنين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك
وزكريا زكريا فأروا